رمضان كريم. تحكي على الفن لازم تذكري نعيمة. نعيمة ومدام فلة، لازم تذكريهم. الله يخليكي. اليوم جبنا لكم الفنانة القديرة فلة عبابسة، وهذا لأول مرة. الثقافة الأردنية إن شاء الله. هي الحفلة في الأردن. حفلة في الأردن. هو في النهاية المبدأ كلياته، المبدأ إنه الجزائر موجودة في الأردن، حاضرة في الأردن، فنانينها، مغنيينها، ممثلينها، يعني العدد اللي قدرنا ناخده ال maximum، يشرفوا الجزائر، يشرفوا بلدهم. اقتراحات قالوا من بعد نشوفوها من جهة الكوميديا، من جهة التمثيل قالوا من بعد نعرف. اسمحي لي حبيبتي، انت تقترحي شيء اللي يشرف بلدك، ما في مجاملة في هالشيء. اكيد طبعا، اكيد طبعا. انت متجوزة؟ انا والله لا. منظر. يعني روحي نخطبوك لوليدنا. منظر. الله يخليكي، كلك ذوق. تسلمي، كلك ذوق، الله يخليكي. أنا إجيت هون على الجزائر، كنت من قبل حابة إني أجي على الجزائر، وكنت حابة إني أشوف الجزائر. يعني جيت الله يخليكي، تسلمي. أول يوم الحفل راح يكون في السفارة الجزائرية، واليوم الثاني واليوم الثالث راح يكون في وزارة الثقافة. وش وش كاين؟ كيفاش؟ غادي تشوفي انت. مروان please لو سمحت. مروان عم بشتغل. مروان ولا خويا ولا. مروان عم بشتغل. يا مروان، يا مروان ما دخلها، ما دخلها. يا مروان استنى استنى استنى، ما دخلها، ما دخلها، ما دخلها يا مروان. كاميرا cachée تخلع الغاشي. قاعدة معنا. انا عندي 3 ايام ما رقدتش. انا مو قاعدة معنا. 3 ما رقدتش. انت لا تدخل روحك. كيفاش ما يدخلش روحه؟ يا خويا العزيز انا مريضه. ماشي معاكم. رجليها معاهم. اعطيله دراهم ولا عنده دراهم. ما عنديش دراهم، ما عنديش دراهم. وش من دراهمك؟ وش من دراهمك؟ يرحم بابك، وش من دراهمك؟ وش من دراهمك؟ وش من دراهمك؟ انا نعطيهم 45 نديهم بوق قبل ما نخرج. انا نقتل طفله على 45. نقتلها نقتلها. مش انا. اعطوا له دراهمه، اعطوا له دراهمه، اعطوا له دراهمه، اعطوا له دراهمه. Comment vous nous utilisez pour non, c'est pas comme ça. اعطيني دراهمي، اعطيني دراهمي، خلاص وليدي، اعطيني دراهمي. صلي على النبي. ادي تليفون، ادي التليفون، ادي الاخوات، ادي كلش، ادي وش بغيت، ادي ما تديش من الخلايع. نديهم دوكا انا. يا اما خلعتنا. ما تديش تليفون، علاش تدي؟ ندي كلش انا، ندي كلش. ولا غير تاعي هذا، اعطيني غير les numéros. ماشي غالي هذا، ماشي غالي خو. معليش. نعطيك ما حقه. تعطيني والو، انا ندي دراهمي. التليفون تاع الخدمة تاعي. قالت لي عندها حفلة في الاردن. كذابه هذه، تروح الاردن، هذه وجهه الاردن. واش اسمه هذه مدام؟ هذه وجهه الاردن. انا واش اسمه مدام؟ ميمتك ولا لا؟ لا انا كي ميمتك ولا لا؟ شوفي اختي العزيزة، انا ما جيتش ليك وحاجه ما تقيسك وحاجه ما تاديك، انا بيا هذه. جيب لي بنتي. انا هذه بنتك، واحد ما يدنا ليها. اروحي اروحي، واحد ما يدنا ليها. مسكين ما عندهاش الدم، اروحي. ما تخافي والو. sorry madame، sorry والله. يا اختي اعطيله يا مدام، مصرية مصرية والله العظيم مصرية. ما تخافي والو اختي، ما تخافي والو. شوف la vie de quelqu'un خير من 45 مليون. 45 مليون اختي. انا نعطيهم لك. انا اروح معايا لداري دوك. انا عرقي، انا ما رقدتش، انا بت برا ما على باليش وشو هذه تدي لي دراهمي. انا ما ديتش لك دراهمك، ديت حقي. يشربوا اتاي، يشربوا اتاي. ديري في الخير. واش تحوس؟ رانا في شيكاغو هنا ولا واش؟ ماشي ذهب، ما تجيب والو، هذه ما تجيب والو. وعنده mandat d'arrêt دركا. هذو ما غادي نزيد لك دراهمك. خويا شوية، خويا بشوية. شوية خويا بشوية. انا عندي وحده بدنا نعطيه لك. مدام مدام الله يسترك مدام، مدام الله يسترك، مانيش لاعب مدام. والله غير 45 يوم انا نتقاسم انا واختي نعطيهم لك وما تقتلش. نعطيهم لك انايا، تعطيهم ولا غير نعطيهم لوليدي. عطوهم لي دوكا. قريب بداتنا الحبسة هذه اللي كنت تشوفوا فيها. اه oui حق. دينا الحبسة هذه. ولادي دقائق في يدك شريكتي. واش ندير انا كون جيت معاك يا نعيمه يا 5 دقائق في يدك. ورحمة بابا ما على بالي بوالو. 5 دقائق، 5 دقائق في يدك. شنو تجيبي دراهم؟ واش راح ندير لك؟ كي ما تعطينيش دراهمي تشوفي. حابة تشوفي واش ندير؟ لا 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 لا، شوف شوف قدامي، شوف قادر. اسمع، نعطيك انا دراهمك خويا. نديهم دوك. انا روح معايا دوك. نروح للدار نعطيهم لكم. ما نقدرش نخرج معاك، راني مسلح، ما نقدرش نخرج معاك. نروح للدار نعطيهم لكم. ما نقدرش نخرج معاك، راني مسلح، ما نقدرش نخرج معاك. كاميرا cachée تخلع الغاشي. انا ما حبيتش كي يضربها، انا ما نحبش الراجل كي يضرب المراة، c'est bon، mais بصح ما نحبش تانيك وحده تاكل حق الاخر. اسكتي انت خراسي خالص، ما اسمعش حسك خالص. en tout cas مش حابة نقول لك سمحوا ولا أمي العزيزة. c'est la panique. يعني اليوم كان عندي شوية الخلعة هذيك، نحيتوا لي الخلعة، mais اليوم نحيتوها لي. يعطيك الصحة. ميرسي. نحيتوا لي الخلعة. قولي بسلامة راسي وراس اختي. قريب وراس نعيمة لي في شاشية واحدة. جينا نديرو غير الوحدة، جينا نديرو الفلة، لقينا نعيمة. يلا كتب ربي انا جيت معاها اليوم، mais الحمد لله كي نتوما كاملين c'est pas grave. الله يسلمك، الله يهنيك. طار طار عقلي طار من الخلعة، ما ادري شي صار، قريب رحنا في داهية، كنا حنروح في داهية لكن ربنا الله. Ma sœur, tu es une fille adorable. الله يبارك، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. شفتوهش عليا كي جبدنا له البيا، عم بالو لا مافيا.